هل عمرك صحيتي من النوم وانتي حاسة انك تعبانة رغم انك نمتي كويس؟ مش لان جسمك تعبان، لكن لان عقلك موقفش شغل ولا دقيقة. قبل ما تنامي بتفكري، اول ما تصحي بتفكري، وانتي بتاكلي بتفكري، وانتي بتتكلمي مع حد في صوت تاني جواكي بيفكر، وفجأة بتلاقي اليوم خلص وانتي مرهقة من غير ما تعملي اي حاجة. السؤال هو ليه عقلك مش بيسكت؟ وليه في ناس عايشة براحة وناس تانية عقلها مش بيديها فرصة ترتاح؟ الحقيقة ان المشكلة مش انك بتفكري كتير، المشكلة في نوع التفكير اللي عايشة فيه. وفي فيديو النهاردة هقولك السر اللي محدش قالهولك عن التفكير الزايد، وليه اوقات بيخليكي تضيعي فرص وتبوظي علاقات وتتعبي نفسيا من غير حتى ما تاخدي بالك. وخليكي معايا للنهاية، لان اخر نقطة هي اكتر نقطة غيرت حياتي وممكن تغير نظرتك للتفكير من أساسه. وأهلا بيكي في قناة بهدوء مع منى. هنا مش بنتكلم عن تطوير الذات وبس، هنا احنا بنبني امرأة تحترم نفسها وتعيش بسلام مع عقلها. وخلينا احكيلك موقف. تخيلي انك بعتي رسالة والشخص اللي قدامك مردش. عدت 5 دقايق وبدأ عقلك يقول اكيد زعلان، وبعد شوية تقولي لنفسك يمكن قلت حاجة ضايقته، وبعد ساعة هو بيتجاهلني ليه، وبعدها يمكن انا السبب، وفي الاخر الشخص يرد ويقول اسف كنت سايق. شفتي؟ في اقل من ساعة عقلك كتب فيلم كامل من غير دليل واحد. لكن السؤال، ليه عقلنا بيعمل كده؟ وليه في ناس اول مشكلة تعدي وتنسى، وناس تفضل تفكر فيها اسبوع؟ هل الموضوع له علاقة بالذكاء ولا بالشخصية ولا في سبب تاني خالص؟ والإجابة هتفاجئك، لأن قبل ما أقولها لازم نفهم حاجة مهمة جدا. الفكر الأولي، احنا فاكرين ان التفكير الزايد معناه اننا بنحل المشاكل، لكن الحقيقة في لحظة معينة التفكير بيتحول من حل إلى سجن. لكن بتلاقي في نفس الدايرة نفس السؤال ونفس الخوف ونفس السيناريوهات من غير ما توصلي لإجابة، وكأن عقلك بيقول لو فكرتي أكتر هلاقي الأمان، لكن اللي بيحصل انك بتتعب أكتر. طيب ازاي التفكير الزايد مش بيدينا حلول؟ ايه اللي بيخلينا نرجع له كل مرة؟ هل لاننا ضعاف ولا لان في حاجة جوه عقلنا بتخلينا نكرر نفس الدايرة؟ وده اللي هنعرفه في الفيديو. وخلينا اسألك سؤال، عمرك لاحظتي ان التفكير الزايد بيزيد بالليل لما الدنيا تهدى وكل الناس تنام؟ فجأة عقلك يصحى يفكرك بكلمة اتقالت من سنة، او بموقف محرج حصل من 5 سنين، او بمشكلة لسه ما حصلتش اصلا. ليه؟ لان العقل بيكره المجهول، واول ما يلاقيش اجابة واضحة يبدأ يخترع احتمالات. يمكن يحصل كذا، ولو حصل كذا، طيب لو فشلت. وفجأة بدل ما تعيشي الواقع بتعيشي عشرات السيناريوهات اللي عمرها ما حصلت. عايزة اقولك ان انا مرة قرأت جملة غيرت طريقة تفكيري، وهي ان التفكير الزايد مش بيحميكي من الألم، هو بيخليكي تعيشي الألم قبل ما يحصل. عايزة اقولك ان الجملة دي خلتني اسأل نفسي، كم مرة خفت من حاجة وما حصلتش؟ كم مرة ضيعت يوم كامل في التفكير في موقف والنتيجة طلعت أبسط بكتير؟ يمكن تكوني دلوقتي بتقلقي من بكرة، وبكرة نفسه لسه مجاش. بس هنا في سؤال أخطر، لو التفكير الزايد متعب بالشكل ده ليه بنرجع له كل مرة؟ ليه عقلنا متعلق بيه؟ والإجابة لأننا فاكرين إن التفكير سيطرة. بنحس إن طول ما احنا بنفكر يبقى احنا بنستعد، ولكن الحقيقة أغلب الوقت احنا مش بنستعد، احنا بنستنزف نفسنا. تخيلي انك واقفة قدام بحر، كل موجة هي فكرة، ولو كل موجة جريتي وراها عمرك ما هتطلعي من البحر.
لكن لو وقفتي وسبتي الموج يعدي هيختفي لوحده. الأفكار كده، مش كل فكرة تستحقي انك تمسكي فيها. عارفة ايه الفرق بين الست الهادية نفسيا والست اللي عقلها مش بيسكت؟ الأولى بتسمع أفكارها لكن مش بتصدقها كلها، أما التانية كل فكرة في دماغها بتتعامل معاها كأنها حقيقة، وده أكبر فخ. لكن استني، إذا مش كل أفكارنا حقيقة، إزاي بقى أعرف إن الفكرة اللي في دماغي تستحق إني أصدقها ولا أسيبها تعدي؟ وفي آخر الفيديو هقولك سؤال واحد بس، لو سألتيه لنفسك هتلاحظي إن التفكير الزايد بدأ يفقد قوته عليكي. فاكرة السؤال اللي سألتهولك إزاي تعرفي إن الفكرة اللي في دماغك تستحق تصدقيها ولا تسيبيها تعدي؟ من النهاردة كل ما يجي في دماغك أي فكرة تخوفك اسأليها سؤال واحد: فين الدليل؟ لو عقلك قال أكيد الناس بتتكلم عليا، اسأليه فين الدليل؟ لو قال أنا هفشل، اسأليه فين الدليل؟ لو قال أكيد محدش بيحبني، اسأليه برضو فين الدليل؟ هتتفاجئي إن أغلب الأفكار اللي كانت مرعبة ما كانش وراها أي دليل، كانت مجرد توقعات. والحقيقة اللي محدش بيقولها، عارفة ايه المشكلة؟ ان التفكير الزايد بيخدعك، يخليكي تحسي انك بتسيطري على حياتك وانتي في الحقيقة واقفة مكانك، لان في فرق كبير بين انك تفكري وانك تعيشي جوه التفكير. الاولى بتوصلك لحل والتانية بتسرق عمرك. تخيلي بنت نفسها تبدأ مشروع، كل يوم تقول لما اتعلم اكتر، لما ابقى جاهزة، لما اخاف اقل، وبعد سنة لسه مكانها. وفي نفس الوقت بنت تانية بدأت وهي خايفة، غلطت وتعلمت ووقعت وقامت، وبعد سنة بقت في مكان مختلف تماما. الفرق بينهم مش ان واحدة اذكى، الفرق ان واحدة فضلت تفكر والتانية بدأت. فاكرة اول الفيديو لما سألتك ليه عقلك مش بيسكت؟ الإجابة لانك بتحاولي تلاقي يقين كامل في حياة عمرها ما هتكون مضمونة. وهنا السر، السلام النفسي مش ان كل الأسئلة تلاقي ليها إجابة، السلام النفسي انك تتعلمي تعيشي حتى وانتي مش معاكي كل الإجابات. يمكن بعد الفيديو ده عقلك مش هيسكت مرة واحدة، وده طبيعي، لكن أتمنى المرة اللي جاية لما يبتدي يخوفك ما تصدقيهوش بسرعة، اسأليه فين الدليل. يمكن السؤال الصغير ده ينقذك من ساعات أو أيام من التعب اللي ملهوش لازمة. في الفيديو اللي جاي هنتكلم عن حاجة كلنا بنعملها ومن غير ما نحس، بتسرق عمرنا يوم بعد يوم. ليه حياتك واقفة مكانها رغم انك بتحاولي؟ واعتقد ان الفيديو ده هيجاوب على سؤال بيسأله ناس كتير لنفسهم كل يوم. لو وصلت لحد هنا اكتبيلي في التعليقات علشان اعرف ان الرسالة وصلت. ولو الفيديو ده فادك اشتركي في القناة وشاركيه مع صديقة ليكي، لاننا هنا مش بندور على حياة مثالية، احنا بنتعلم ازاي نعيش حياة اهدى، بعقل اهدى وقلب اقوى. وافتكري دايما مش كل فكرة في دماغك حقيقة، واكبر قوة ممكن تمتلكيها انك تختاري ان فكرة تستحقي تعيش جواكي.